عمرك شفت حمير بتطير؟ في الدوري الايطالي. كييفو فيرونا لهم اسم شهرة غريب جدا، هو الحمير الطائرة. طب ايه الاسم الغريب ده؟ وليه حد يسمي نفسه الحمير الطائرة؟ مدينة فيرونا الإيطالية فيها فرقتين، هيلاس فيرونا وكييفو فيرونا. هيلاس فيرونا في الثمانينات حققوا لقب دوري الدرجة الأولى الإيطالي، في حين إن كييفو كان بيلعب في الدرجة الثانية. فجماهير هيلاس فيرونا عملوا أغاني يتريقوا فيها، يقولوا لو الحمير بدأت تطير وقتها بس ممكن يكون عندنا ديربي في دوري الدرجة الأولى الإيطالي، او بمعنى اصح استحاله ان كييفو فيرونا يتاهلوا لدوري الدرجه الاولى الايطالي. لحد موسم 2001 2002 لما تاهلوا كييفو فيرونا لدوري الدرجه الاولى، هيلاس فيرونا كسبوا اول ماتش، لكن في الماتش الثاني كييفو فيرونا كسبوا. بدات الجماهير بتاعت كييفو ترفع اعلام عليها صوره حمير طائره، بمعنى ان هم كمان بيسخروا منهم، لا الحمير ممكن تطير عشان احنا لعبنا ديربي في دوري الدرجه الاولى وكمان كسبناكم.